خويا شوقي، عندي برك تعقيب، بصح خاطي موضوع تاعك تاع اليوم. تفضل، ما نطولوش بزاف برك، ما تفضل بالتعقيب تاعك. صح، طب انت ال live تاع والبه تاع الاربعاء، حبيت نعقب برك على الاخت المقيمه في الولايات المتحدة الامريكية اللي حكات على القضية تاع ايمان خليف. OK. ونعقب عليك انت bien sûr. تسمح لي نشوفوا برك الصور التي صنعت الحدث في القضية تاع ايمان خليف. اه، تفضل. لو تسمح لي فقط، يعني صراحة الجانب الصوري ساعات عايز تفضلك، وسامحني خويا، راني برك باش نبقى في السياق تاعك، والناس كامل راهي تعلق عليها. على كل حال استنى برك، راهي مؤامرة شويه، الحالة ثقيله. بركة بلا ما ديروا في وين مقيم خويا؟ تسمح لي نسقسيك وين مقيم؟ يعني اذا في الجزائر ولا خارج الجزائر؟ اه، في الجزائر. عمرك ما شفت هادو اللي ما يسمون بالمتحولين هادوك؟ عمرك ما شفتهم على المباشر؟ صراحة انا تيك توك ولا ما ندخلو، كنت نشوف في اليوتيوب. صح، كنت كان تيك توك ما نخدمش به بزاف، ما نتبعش. واش راكي تشوف الصور تاع ايمان خليف هذه مدايرينها بالماكياج وكلش في صوره؟ صراحة شفت التعليقات، الناس بدات تطرح تساؤلات ايضا، حتى الناس اللي كانوا مساندينها يقول لك باللي كاين امر غير سوي. اسمح لي. تفضل. هذه ايمان لازم نتفقوا في الاول بلي خلقت طفله. من اين لك هذا؟ كيفاش من اين لي؟ مثلا انا البارح شفت العريضة تاع المحامي تاعها، اني تكلمت عن القضية، يطالب، يعني يهدد فيها ديك الاتحادية الدولية للملاكمه بانهم لو كان ينشروا الملف الطبي تاع ايمان خليف راح يتابعهم قضائيا. اذا الملف الطبي تاعها ما فيه ولا شيء، راهي كاين العريضه، راني نقدر دوكا كي تكون تتكلم نحاول نجبدها لك، ما كان حتى مشكل. اصلا يا اخي قدوم طالب لشكون؟ الاتحاد الدولي؟ لا، عريضة الاتحاد، على بالك باللي هذاك الاتحاد الدولي للملاكمه دار فيها ندوه صحفية اللي هذوك اللي قصاوها وقت في 2023 من البطولة العالمية. OK، جاي في كلامي. عندها اختلال. OK، دركا المحامي تاعها، اذا انت متاكد باللي امراة، واش همك انت اذا نشروا الملف الطبي ولا لا؟ لا سامحني، donc نتوما مثلا راكم ضد المشاركة تاع البنات اللي عندهم مشاكل هرمونيه، انا معك OK. علاش هرمونيه ولا دركا الصراحة راه الشك راه رايح ابعد من هذا، يعني من الاختلال الهرموني. علاش ما تهاجموش القانون اللي يسمح لها بالمشاركة؟ علاش تهاجموا الطفلة مثلا؟ donc لو كان القانون نتاع كيف تاع اللجنة الاولمبية يمنع، ايه ما تجيش هي. خويا انا اولا نقول لك بانه انا شخصيا هي ما هاجمتها ما نحوس عليها، انا نهاجمها ممكن لما دير التحيات العسكرية ولا اللقطات الغير اخلاقية هذه. لا لا لا، علاش ما تكلموش على القانون؟ علاش ما تكلموش على القانون؟ وانا جايك، انا جايك. رانا كامل نتكلموا على حتى الناس اللي تكلموا دول، جورجيا ميلوني ما هاجمتش ايمان خليف. جورجيا ميلوني قالت لك بانه يعني من غير العادل انه هذا ولا هذه ايمان خليف يشاركوا في منافسه لا مكان لهم فيها، وباللي كاين اختلال في التوازن، يعني تاع حتى العدل بين المتنافسين. واحد ما هاجم ايمان خليف شخصيا، يعني حتى دونالد ترامب لما تكلم بالطريقة تاعو، لكن قال لك باللي باينة باللي كانت good boxer، باللي هو يعتبرها رجل، قال لك باللي كان ملاكم مليح، بصح دركا راهو مع النساء. يعني صراحة هذا واش قال دونالد ترامب، واحد ما هاجم ايمان خليف. OK فهمتك. انا درت بحث صغير، لقيت باللي كاينه عداءه امريكية شاركت في الاولمبياد هذا تاع باريس وحلت في المركز السابع، اسمها نيكي هيلز. متحول جنسي، واحد ما حكى عليه على اساس انه كاينه لاعب. لا لا مش مؤامرة، راني جاي بالعقل. انا نعطيك في حقائق كاينه ولا ما كانش، ابحث عليها تلقاها. متحول. أنا اذا تتكلم عليا شخصيا انا لا تهمني، انا يهمني انه صوره الجزائر برك، انا بعيدا على كل ما يقوله الناس. انا الجزائر ما حبش يمثل العلم الجزائري شخص ولا يعني شخص على العموم، على باليش الجنس، مثل ايمان خليف في منافسه تاع ملاكمة نسويه. ايمان خليفة هي طفله، هاي مش طفل، معليش. كاينه لاعبه تاع المنتخب. انت تمثلك شخصيا. كيفاش؟ تمثلك ايمان خليف ولا ايمان خليف يمثلك او تمثلك، ما عندكش مشكل انت. شوف، ايمان خليف في اطار هي طفله وخلقت طفله، والقانون سمح لها بالمشاركه، وما كانش حتى واحد اللي حكى الحكاية هذه هاجم القانون ولا هاجم اللجنة الاولمبيه. انا تمثلني parce que سامحني. كجزائري تمثلك، من حقك. انا سامحني، نقول لك علاش. حسن، اعطيني حسن نفهمك، parce que كاين ازدواجيه. ايمان خليف ما كانش ما حكاش. بعيدا عن الازدواجيه، انت كجزائري ايمان خليف تمثلك وتفتخر بها ولا به. هي طفله والقانون سمح لها. كاين فاصل. انا الناس دركا اللي تساندوا ايمان خليف، انا لا احاكمكم ولا نحكم عليكم، من حقك انت تتبنى هادو الافكار تاع LGBTQ وكلش انت. لا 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 لا، انا لا لا، استنى، سامحني، انا contre الحوايج. contre واش؟ contre ايمان خليفه؟ non، contre LGBTQ اللي راك تحكي فيه. انا ضد ايمان خليف. دافعوا عليها هما، على بالك مصلحتهم. حتى في انا معاك، هو النوع اللي دافع عليها. ايمان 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 ايمان. الفيديو هذا، la vidéo هذه elle a été vue par des millions، ملايين الجزائريين شافوها، ويقولوا الشخص ولا السيدة هذه ولا السيد لا ادري ماذا يقولوا له، يعطيك الصحة و les hommes وكلش، وشوقي بن زهره يسبوا فيه. انا ما عنديش مشكله، انا ما عنديش مشكله، انا نقول برك بانه انا لهذا البارح طلع معي واحد قال لي انت شوقي بن زهره والله ما فيك دره تاع جزائري، قلت له والله راح نولي ناخذها كامر ايجابي هذا، parce que باش انا نجتمع مع الناس هادو ولا نجتمع معك اخويا الجيجلي malgré محترم، بصح كي تمثلك ايمان خليف انا وانت ماناش كيف كيف، ما نكذبش عليك. OK، سمو la voix تاعي باينه، معليش. شوف. باينه، ولد عمي نعرفك منا قبل ما تطلع، راني شميت الريحة تاعك. معليش، شوف، انا معاها parce que شفت بلي كاينه ازدواجية في الكلام هذا ما كان، وهي طفله. سامحني. الفكرة صراحة في ماذا نسقسيك برك. ها تفضل، انا مع اي واحد. ها. لو نحكيو انت اليوم كجزائري هكا تشوف بانه على بالك اليوم الشيء اللي سمع به بين العالم به بينا هو ايمان خليف، هل انت تفتخر بهذا الشيء؟ يعني احنا من قبل كنا نشوفوا الناس كريم بالقاسم، محمد خيدر، عبد الحميد مهري، محمد بوضياف، كنا هادو الناس نقولوا هادو قدوه، هادو ناس نمشيو على مسارهم. هل انت اليوم تفتخر صراحة بانه تقول هذه تمثلك وراك مع روحك في سلام مع نفسك داخليا؟ حسنا، قبل ما تهاجمني خليني نفهمك، نوصل ال message نتاعي. سؤال جدي، والله ما نهاجم فيك، en plus جيجلي ومربي وناس ملاح، ما مستحيل نهاجمك. سؤال. يا خويا يعطيك الصحة، اسمح لي خليني نفهمك. انا en tant que القانون سمح لها بالمشاركة، وهي بوها يا اخي قدم دلائل باللي طفلة، جاب دفتر العائلي، جاب bon طفلة والقانون سمح لها. حتى بوتفليقه. وانا يا خويا ما حتى بوتفليقه قدم عديد من الشهادات الطبية بانه في صحة جيده، لا اظن بانك كنت تصدق وقتها بانه في صحة جيدة. ها ودي بوتفليقه وهي ماشي كيف كيف، هذه زواليه، هذه كان تشوف بوها وتبكي، ماشي كيف كيف. هذه راهي تلتقي مع تبون منذ سنوات، وهو صراحة يدعم فيها تبون، ما نكذبوش على بعضنا. donc وين على بالي انا الوثائق هذه منين جات؟ انا سامحني. انت متفق بانه الوالد والد ولا الام تاع شخص. لا يمكن انك تاخذ بشهادته لما يتعلق الامر بالابن ولا البنت تاعو، مستحيل يروح ضد فلدة كبيرة. هو يكون حنين، يكون حنين صح. انت انسان صراحة حاجة فيك صريح وتعترف لما تكون الامور هذه حاجة مليحة ومن يا حقك. خويا، بصح أنا باقي موقفك من حقك. انا فهمتك، انت رايح beaucoup plus على القضية تاع الازدواجيه، انه ربما كاين يعطيك ناس الصحة. أخرين ما تكلموش عليهم. انا نقول يعطيك الصحة يا خويا. حنا احكي رانا على القانون نحبوا يا اخي. حنا نحكيو نقول لك حاجة برك حسنا. ها. القانون هذا لو كان يحبسوه ما يزيدش تشوف، ما يزيدش يطلعوا، ما يزيدوش يجيو، كاين ولا ما كانش؟ OK، انا في قضية اذا تحب نروح للجانب القانوني، انني قلتها، انا بالنسبة لي المعايير هادو تاع ما يسمى باللجنه الاولمبية معايير خاطئه، سواء تعلق الامر بايمان خليفة وجهه اخرى. انا بالنسبة لي المراة مع المراه، الراجل مع الراجل، المراة مكتملة الانوثة مع الامراة مكتملة الانوثه. voilà. هذه رانا voilà. متفقين فيها. voilà، بصح انا ربما دوك عندك راي وانت وانا راي. voilà، شكرا دوك انت لك. تقولي باش ما نبقاوش في الموضوع هذا لانه طولنا فيه، لكن وصلت الفكرة تاعك والله صراحه. يا خويا خلاص يا خويا، المهم انا مع اي واحد يرفع العلم الجزائري يعني في اطار القانون. يعني فهمتك في الجانب هذا. شكرا لك اخويا وشكرا انك انسان محترم، ça fait plaisir. يا يعطيك خويا، يعطيك الصحه، يعطيك شكرا الصحه. لك. السلام عليكم. الله يعينك. صح. وعليكم السلام.